عليكم السلام أحبتي، وأهلا وسهلا بكم في هذا البرنامج اسأل أحمد صبحي منصور. جاءت مجموعة من الأسئلة، يقول صاحبها: القتل من الكبائر، فكيف لشخص سيصبح نبي أن يقتل، والنبي يجب أن يتصف بالحلم؟ طبعا هو بيتكلم عن موسى عليه السلام. فما الحكمة التي نتعلمها من رمي سيدنا موسى للألواح؟ وإذا كان القتل من الكبائر وعمر الإنسان مقدر منذ بدء الخليقة، فلماذا قتل الرجل الصالح ابن الزوجين الصالحين كما جاء في سورة الكهف؟ ولو تركه لمات في موعده، أو أماته الله جل وعلا بدون الرجل الصالح، لأنه في النهاية هو قتل، والطفل لم يقتل أحدا، والقتل محرم. فلماذا إنسان يقتل إنسان بدون سبب؟ طبعا الإجابة على هذا السؤال بالتفصيل تأخذ وقتا طويلا يعني، لكن احنا عايزين نقول كده إشارات سريعة. موسى عليه السلام لم يقصد قتل الرجل. ربنا بيقول: فوكزه موسى فقضى عليه، يعني واعتبر ان ده من عمل الشيطان واستغفر، فهو لم يقصد قتله، والراجل ده كان معتدي. موسى عليه السلام تربى في بيت الفرعون، في قصر الفرعون، وفرعون موسى اللي كان بيقتل الأطفال بيذبحهم، فتربى في بيئة خوف، وهو يعرف أنه لا ينتمي إلى فرعون أو إلى المصريين، فتأثرت شخصيته بهذا، فكان يتوقع الخطر. وفي القرآن الكريم عنه، في الوصف، في القصص القرآني عنه، أنه كل شوية يخاف ويضيق صدره ولا ينطلق لسانه. فمن أجل هذا ربنا سبحانه وتعالى حب أن هو يعلمه أن يصبر، فبعثه ليقابل الرجل الصالح أو العبد الصالح اللي هو نبي من الأنبياء، ودارت بينهم القصة اللي هي موجودة في سورة الكهف. فمن ضمنها أن النبي قتل صبي، ويعني هو في الآخر قال لك: وما فعلته عن أمري، يعني كله بالوحي. يعني إذا ربنا سبحانه وتعالى هو اللي أمره أن يقتل هذا، إذا ربنا سبحانه وتعالى هو الذي حدد نهاية هذا الغلام، وربنا سبحانه وتعالى هو الذي يعني القتل أو الموت من الحتميات، لا تستطيع أن تهرب من الموت، بتموت في المكان المحدد وفي الوقت المحدد لك سلفا. فده اللي ربنا حدده لهذا الغلام. السؤال التالي بيقول ايه: هل القرآن يشفع لصاحبه يوم القيامة؟ لا. يوم القيامة يأتي كل إنسان وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد، ففي الأول ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد، في 2 بيسجلوا اللي هم من كرام الكاتبين، وبيؤتى بكل إنسان بقى واحد، يعني رقيب وعتيد بيتحولوا إلى سائق وشهيد. بيحمل الشهيد بيحمل كتاب أعمالك، إذا كان كتاب أعمالك صالح وربنا هو الأعلم فبيشهد ليك، وشهد لي بمعنى شفع. إذا كان كتاب أعمالك زفت لا مؤاخذة بيشهد عليك، إذا بتخش جهنم. فالموضوع كله هو كتاب الأعمال. وفي الميزان بقى إيه؟ الميزان له كفتين، كفة فيها الكتاب الإلهي اللي هو الميزان اللي هو بتوزن عليه أعمالك، والكفة التانية فيها كتاب أعمالك. ففي كفة فيها كتاب الإلهي، وفي كفة فيها كتاب أعمالك. إذا ثقل كتاب أعمالك دخلت الجنة، إذا خف كتاب أعمالك فأمه هاوية وما أدراك ما هي، نار حامية. في هنا سؤال: والحاليا أنا في ظروف سيئة ماديا وصحيا، ولا أستطيع أن أحصل على مساعدة من الدولة بسبب أنه لم يظهر في الأشعة من نسبة شدة الألم عندي في آخر العمود الفقري والركبتين، والعمل الوحيد المتاح هو سائق للتوصيل شركة للخمور، ولا أستطيع أتجرأ أو نوافق عبد من شدة التحريم، اجتنبوا ولا تقربوا، وأخشى من صديقي الذي أسكن عنده ويساعدني أن يبدأ في الملل. هو يستضيفني من شهرين جزاه الله خيرا، ولكن بدأ يلمح لي أن أقبل هذا العمل لفترة حتى تستقر أحوالي المالية. نفسي ترفض وتتألم بعد أن هداني الله أن أقترب من الخمور،
والله تعالى المستعان. هل هو جائز في هذه الأحوال أن أقبل أو لا؟ أكتب لك وأنا أبكي الله تعالى، لا أريد أن أتحمل عذاب الدنيا فكيف بالآخرة. أقول له شفاك الله أولا، في حالة الاضطرار مباح للمؤمن أن ينطق بالكفر ما دام قلبه منيرا بالإيمان. أنت مضطر، والله جل وعلا لا يعاقب إلا من تعمد الخطأ، فشفاك الله جل وعلا وأوسع في رزقك وأقبل هذا العمل. شكرا أحبتي، وعليكم السلام. عليكم السلام أحبتي، وأهلا وسهلا بكم في هذا